بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في قناة كل يوم بداية جديدة. النهاردة معايا طريقة عمل مشروب شتوي جميل جدا. هنحضر المكونات بتاعة الباودر بتاعه، بدل ما بنشتريها جاهزة من برا، لا في البيت وانضف واحسن، وحاجات كلنا عارفينها ونضيفة وكل حاجة. طبعا اللي من بره مش وحشة، وانا احيانا بشتريها لما ببقى مش فاضية ان انا اعمل، لكن النهاردة حبيت اعملها معاكم. وعلى فكرة دي طريقة والدتي الله يرحمها، هي اللي كانت معلمهاني، ويا رب تعجبكم. مقاديرنا بسيطة جدا لمشروب السحلب. اول حاجة معايا كوباية سكر بودرة، كوباية لبن بودرة، كوباية دقيق رز. ودقيق الرز ده الحقيقة انا مجهزاه في البيت، لان ما لقيتش في السوبر ماركت اللي جنبي، هو بيبقى موجود في السوبر ماركتس الكبيرة او عند العطار. فانا غسلت الرز ونقعته ساعتين في مية لحد ما لونه ابيض كده، وصفيته وفردته على صينية وسبته على السفرة يتهوى يومين او 3 لحد ما ينشف خالص خالص ويجف خالص خالص. وبعد كده طحنته في المطحنة ونخلته بالمصفى السلك عشان يبقى معايا ناعم قوي كده زي السكر البودرة. معايا كمان نص كوباية نشا او كورن فلاور، ومعايا معلقتين كبار سمسم، سمسم محمص، ومعايا على الكمية دي 4 باكيتات فانيليا من اللي هي الصغيرة دي، او لو عندك الفانيليا سايبة اللي هي البودر السايبة بتحطي حوالي نص معلقة او 3/4 معلقة صغيرة. الإضافة هنا هي الكريم شانتيه، باودر كريم شانتيه دريم، هنحط منه معلقتين أو 3 معالق علشان بيدي طعم وريحة حلوة جدا في السحلب. أول حاجة هنعملها هنا، هنجيب بولة كبيرة ونبتدي ننزل المكونات بتاعتنا كلها على بعضها، ما فيهاش افتكاسة، كل حاجة هتتحط على بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. دقيق الرز والسكر البودرة، كل حاجة بنزلها بقلبها علشان يكون مختلط كويس جدا. بقلبها كده بالمضرب السلك كده اهو. نزل النشا. تمام. بقلبه برضو، كل حاجة بنزلها بقلبها علشان يبقى مختلط حلو قوي مع بعضه. عايزة اقولكم ان الكمية دي بتعمل كمية كويسة قوي وبتقعد معايا فترة، وبوزع منها كمان، يعني بدي الناس الحبايبي وصحابي اللي بيجوا عندي ويدوقوه يعجبهم بديهم. كمان كوباية اللبن البودرة. تمام كده. ننزل الكاميرا شوية اهو. هجيب معلقة او سباتيولا احسن. المعلقة دي احط ال3 معالق بتوعي، معلقتين كبار او 3 معالق، 3 كويس. وممكن ما تضيفيهوش، يعني مفيش، يعني ممكن ما نحطهوش، مفيش مشكلة. لو مش عندك مش مشكلة. لو انتي مش عندك العلبة الحديد ديت، ممكن ان انتي تحطي باكت، يعني تجيبي باكت اهو. دي علبة كده انا بشتريها على بعضها، اخر مرة اشتريتها كانت ب48 جنيه. ديت فيها والله من عارفة فيها كام جرام، مش عارفة، ما علينا. يعني المهم ان هي انا بجيب علبة على بعضها كده وبستخدم منها. لو انت مش عندك ممكن تجيبي باكت تحطيه على الخلطة دي، وممكن تستغني عنه خالص. دلوقتي هنزل كمان الفانيليا. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين الموضوع مفيهوش اي صعوبة، كل العملية سهلة جدا.
وانا عندي في العيله من زمان قوي كانوا بيعملوا السحلب ده بدقيق الرز، وكنت بستغرب اقول ايه دقيق الرز ده زمان وانا صغيره، لحد بقى الواحد ما كبر وعرف كل حاجه. كده تقريبا خلصنا. هحط بقى اخر حاجه السمسم. عايزه اقول لكم ان طبعا ممكن تضيفي زبيب، تضيفي مكسرات، عين جمل، بندق، لوز، كاجو، او سوداني، اي نوع مكسرات بتحبيها، بس بتفضل ان هي تضاف على الكوباية بعد ما تعمليه، لان لو اتحطت في الخلطة دي بترطب وبتطرى. فانا ما عنديش مكسرات الحقيقة، عندي زبيب، فهضيف الزبيب وانا بس بعمل وانا لما باجي اعمل. علشان تعملي بقى كوباية مثلا بالحجم ده، عشان نعمل كوباية بالحجم ده هنستخدم معلقتين من الباودر ده. بعد ما خلصنا كده وقلبناه هنعبيه في برطمان او علبة محكمة الغلق، ونحتفظ بيه في دولاب المطبخ عادي، لان الجو برد جدا. لكن لو احنا الجو حر بنحطه في التلاجة. وطبعا هو اغلب السحلب اغلبه بيستخدم في الشتاء، لان في الصيف بيكون يعني بيحرر. هو اصلا مشروب بيدي طاقة وبيدي دفى، بيدفي يعني. خلصنا كده هعبيه في البرطمانات ونشوفه مع بعض. ودي كانت كمية السحلب اللي طلعت معايا النهاردة. عملت برطمان من اللي هو بتاع الجبنة ده، وبرطمانين من اللي هما بتوع الصلصة الهاينز ده اهو. ادي الكمية اللي طلعت معايا، كمية حلوة جدا واقتصادية وموفرة، وكل حاجتها عندنا في البيت. وحتى لو ما عندكيش حاجة منهم هتشتري حاجات بسيطة جدا. اتمنى يكون الوصفة عجبتكم. هي طريقة مامتي الله يرحمها، وانا بعملها على طول من اول ما علمتهاني. بتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش لو عجبكم تعملوا لي لايك وشير، واللي لسه ما اشتركش ينورني ويشترك في القناة ويزيدني شرف. واشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.